السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. هاد القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني بالاساس والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. الفيديو ديال اليوم هو فيديو خاص جدا نظرا للظروف الخاصه اللي كنمروا بها. ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا في هذه المرحله هذه اننا نحاولوا نطرحوا واحد المجموعه ديال الفيديوهات باش نواكبوا الناس اللي هما تقريبا ما ماشي في المقدور ديالهم انهم يمشيو يتابعوا الدراسه ديالهم في المؤسسات الدراسيه نظرا للظروف الخاصه اللي كنمروا بها. دونك غادي نحاولوا ما امكن اننا نطرحوا كميه كبيره ديال الفيديوهات باش نغطيو واحد المجموعه ديال لي موديل على اساس انكم يكون بامكان ومتاح للستاجير انهم يستعدوا الفتره ديال الامتحانات اللي ما باقيلاش بزاف بان الامتحان راه غادي واخا الظروف خاصه كنظن بان الامتحان راه غادي يكون لهذا ضروري خصكم انكم تستعدوا من دابا. دونك هذا الفيديو هذا ديال اليوم غادي نحاولوا اننا نبداو لو بروميير شابيتر ديال البودجي دي فونت. دونك وغادي نشوفوا غادي يكون تتم على الفيديو السابق اللي كنا طرحناه في لا جيستيون بودجيتير. دونك هذا الموديول اللي كيقراوه لي ستاجير اللي عندهم تخصص تي اس جي او. دونك شنو غادي نحاولوا نشوفوا الاسئله اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليها في هذا الفيديو ديال اليوم. عندنا 4 ديال الاسئله. السؤال الاول غادي يكون pourquoi on commence toujours par le budget des ventes؟ علاش دائما غادي كنبداو بالبودجي دي فونت؟ دونك مساله مهمه. حنا كنا شفنا في الفيديو اللي فات لا ديمارش بودجيتير اللي كنتبعوها وقلنا بان دائما كنبداو بالبودجي دو فونت. علاش؟ غنحاولوا نجاوبوا على هذا السؤال هذا في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله. الفيديو الثاني السؤال الثاني donc quelles sont les techniques à utiliser pour prévoir les ventes؟ هنا غادي ندخلوا شويه في لي ميثود اللي يمكننا نستعملوهم باش نديروا لي بريفيزيون دو فونت ديالنا. Troisième question اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليها qu'est-ce qu'on veut dire par l'ajustement linéaire ومن بعد quelles sont les méthodes de l'ajustement linéaire. هاد لي ميثود هادو معايا حنا غادي نشوفوا لوتيليتي ديالهم وكيفاش يمكننا نستعملوهم باش نديروا لي بريفيزيون ديالنا برينسيبالمون لي بريفيزيون اللي عندهم علاقه بالشيفر دافير. دونك ملي كنقولوا شيفر دافير فاحنا كنهضروا على لي فاكتور ولا التوتال ديال لي فونت. دونك اوتوماتيكمون البودجي دي فونت منين غادي يكون مكون بالاساس من لي فونت بريفيزيونيل ديال لاني بروشين ولا ديال لو موا بروشين لاني بروشين ولا لو موا بروشان. Alors, دونك كنا شفنا في الفيديو السابق لي زيتاب دو لا بروسيدور بودجيتير. قلنا بان كنبداو بالبودجي دي فونت موراها كندوزو اوتوماتيكمون البودجي دابروفيزيونمون موراها البودجي دو برودكسيون البودجي دانفستيسمون البودجي دو تريزوري. فينالمون كنجمعوا لي بودجي هادو كاملين في دي دوكيومون ولا في دي دوكيومون دو سانتيز بريفيزيونيل. الفكره ديال علاش كنبداو بالبودجي دي فونت تو سامبلومون إذا اعتبرنا هذا هو لو شيفر دافير ديالنا بريفيزيونيل ديال ان باغ اكزومبل ولا ان بلس 1 حنايا حاليا في ان وكنديروا لي بريفيزيون باغ اكزومبل 2019 وكنديروا لي بريفيزيون ديال 2020. دونك وخرجنا بان هذا هو الشيفر دافير ديالنا ديال 2020 شيفر دافير بريفيزيونيل. وطبعا حنايا رحنا في لافان ديال ان اللي هي 2019. دونك اون فوا غادي نقدروا اننا اون فوا اننا غادي نحدوا لو شيفر دافير اللي هو بريفيزيونيل فهنا ديجا كيكون عندنا عندنا ان سيستيم دو كونطابيليتي اناليتيك. وعلى حسب داك لو سيستيم دو كونطابيليتي اناليتيك واش كنخدموا بلي شارج ديريكت ولا لي شارج انديريكت ولا كنخدموا بلي شارج فاريابل اي لي شارج فيكس. مي فينالمون كو سوا اذا كنا خدامين بلي شارج ديريكت ولا لي شارج انديريكت فاحنا غير كنحدوا لو شيفر دافير فانا غادي نعرفوا بلوز موا لا بروبورسيون ديال لي شارج ديريكت يمكننا داك الساعات نتوقعوهم وكتكون عندنا لا بروبورسيون كذلك ديال لي شارج انديريكت. غادي يمكننا اننا ملي غادي ندوزو البودجي ديال بروفيزيونمون ولا البودجي دو برودكسيون كتكون عارفين بلوز موا شحال محتاجين ديال لي ماتيير بروميير وشحال محتاجين ديال لي زيكيب اللي غادي يخدموا في لا برودكسيون ايتترا. دونك الفكره هي هذه. مثلا اذا اشتغلنا على ان شيفر دافير بريفيزيونيل وحددناه فالمرحله هي الانطلاقه اللي من خلالها من بعد غادي نحددوا شحال غادي نشريو ديال لي ماتيير بروميير شحال محتاجين ديال لا كاباسيتي دو برودكسيون وداك لا كاباسيتي دو برودكسيون اللي هي غادي تحدد لنا اكزاكتومون واش غادي نحتاجوا اننا نديروا دي انفستيسمون ولا ما نديروش دي انفستيسمون. وفينالمون غادي نختموا بالبودجي تريزوري. اون كيلكو سورت لا كلي ديال هاد لا ديمارش
سي لو شيفر دافير بريفيزيونيل. اذا قدر عليها كنبداو بالبودجي دي فونت، يعني كنبداو بالبودجي دي فونت سي لا كلي سي روت، بها يمكننا نبداو لا ديمارش، وبها يعني لو ريست لو ترافاي ريستون كيكون ان ترافاي اللي هو تيوريكمون بلو سامبل. وطبعا يعني اذا كانت عندنا ديجا كان عندنا سيستيم دو كونتابيليتي اناليتيك اللي فيه لي شارج ديريكت ولا لي شارج انديريكت بليز موا لي بروبورسيون ولا لي بورسونتاج، وعندنا كذلك اولا لي بورسونتاج ديال لي شارج فاريابل اي لي شارج فيكس، ف بليز موا انا لا مارج يعني ولا الريزولتا بريفيزيونيل كنكونوا ديجا متوقعينها الوغ كو حنا باقيين ما بديناش داك لاني. لي تكنيك دو بريفيزيون. دونك من بعد ما شفنا يعني وجاوبنا على السؤال الاول علاش كنبداو بالبودجي دي فونت، فهنا غادي ندخلوا ونحاولوا نجاوبوا على السؤال الثاني اللي هو شنو هما لي تكنيك دو بريفيزيون اللي ممكن اننا نستعملوهم باش نتوقعوا هذا لو شيفر دافير. هنا غادي نشوفوا يعني كاينين بليزيور تكنيك، كاينين دي تكنيك ولا دي ميثود كي سو باز سور لي دوني انترن. يعني هنايا كاين واحد المجموعه ديال لي تكنيك اللي كيتبازاو غير على المعطيات الداخليه، ودايوغ يعني اللي كتشوفوا نتوما في الكور يعني الجيستيون بودجيتير كتشوفوا غير لي تكنيك بلوز موا يعني ولا لي ميثود كي سو باز سور لي دوني انترن. يعني هادشي اللي غادي نحاولوا اننا نشوفوا جميع. سينو يعني خصكم تكونوا عارفين بان كاينين دي ميثود كي سو باز سور دي دوني اكسترن. يعني هنايا كاينين دي ميثود بحال مثلا في الماركتينغ استراتيجيك شفتوا لا نوسيون ديال المارشي بوتونسييل، يمكننا مثلا لو شيفر دافير بريفيزيونيل نخرجوه من داك المارشي بوتونسييل، وبهذه الطريقه هذه غادي نكونوا اننا اعتمدنا على دي دوني اللي هما اكسترن ماشي دي دوني انترن بحال اللي غادي نشوفوا دابا في الجيستيون بودجيتير. وكاينين دي ميثود ميكست، سافير كوا دي ميثود ميكست، دي ميثود اللي غادي اللي كان ريالمون هادشي اللي واقع يعني في لا رياليتي ديال لونتربريز هو اننا كنتبازاو على دي دوني اللي هما انترن و ميم طون كنتبازاو على دي دوني اللي هما اكسترن. يعني كنحاولوا اننا نديروا لاجوستمون ديال لي دوني انترن اترافير لي دوني اكسترن. بحال مثلا جو دي نامبورط كوا نتبازينا على ليفوليسيون ديال الشيفر دافير ديالنا بوندون 5 ans باغ اكزومبل، وقلنا بان فوالا لو شيفر دافير بريفيزيونيل ديال ان بلس 6 باغ اكزومبل ها هو شحال. مي حنا عارفين بان بتاتخ الظرفيه ولا لو تو دو كرواسونس ديال الدوله عموما يعني فين كاينه داك الشركه راه غادي يكون يعني ما غيكونش بحال اللي كان قبل. دونك هنا غنحاولوا نديروا لاجوستمون ديال داك لو شيفر دافير، واخا الصراحه لينييرمون بارلون فاحنا عطانا بريفي بان سور لو بلان بريفيزيونيل شحال غادي يكون لو شيفر دافير، مي يمكننا اننا يعني داك لو شيفر دافير نديروا له ان اجوستمون اون فونكسيون دو كوا، اون فونكسيون ديال المحيط فين كاينه داك الشركه. دونك هنا كندخلوا في لي ميثود ميكس اللي كيستعملوهم كو سوا لي ديبارتمون يعني ديال الماركتينغ ولا الديبارتمون كوميرسيال باش يجاوبوا على هذا السؤال اللي هو لو شيفر دافير بريفيزيونيل. دونك من بعد ما شفنا لي تكنيك دو بريفيزيون، فاحنا كما قلت لكم حنا غادي يعني في البروغرام اللي عندكم في لا جيستيون بودجيتير، فاحنا غادي نشوفوا غير لي ميثود يعني اللي كيتبازاو على لي دوني انترن. وهنا غادي نشوفوا الفكره شنو هي ديال لاجوستمون لينيير. دونك لاجوستمون لينيير هو يعني كنتبازاو على دي دوني انترن. فمثلا اذا خدينا عندنا 5 ans مثلا العام الاولاني الثاني الثالث الرابع والخامس وخدينا لي شيفر دافير كونستاتي ريالمون، وهذه المساله كتكون عندنا في لا كونتابيليتي. يعني بامكاننا اننا اذا كنا حنا دابا في 2000 باغ اكزومبل في 2019 وكنتوقعوا لو شيفر دافير ديال 2020، فاحنا غناخذوا بتايت الشيفر دافير ديال 2019 لو شيفر دافير ديال 2018 2017 2016 و2015، وسور لا باز ديال هاد لي شيفر دافير غادي يمكننا بيزومون نشوفوا يعني نديرهم في واحد الجراف بحال اللي كتشوفوا معايا هنايا يعني ونشوفوا ليفوليسيون ديالهم. وبهذه الطريقه هذه كنقولوا بان لو شيفر دافير ديال 6 اني يعني خصو يكون كيلكو باغ هنايا. علاش؟ لان كتبان لنا بان كاينه اون سيغتان طوندونس بحال واحد المستقيم اللي دايز على هاد النقاط هادوما كاملين. دونك كاينه اون سيغتان طوندونس وغادي نقولوا اوكي دونك لو شيفر دافير ديالنا غادي يكون كيلكو باغ هنا. دونك غادي نشوفوا فين كيجي دونك هنا. دونك نقدروا نقولوا بان لو شيفر دافير بريفيزيونيل ديال 6 اني غادي يكون 44,000 باغ اكزومبل. دونك يعني هذه الفكره ديال لاجوستمون لينيير، هو اننا كنحاولوا اننا نلقاو داك المستقيم اللي من خلاله غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على الشيفر دافير بريفيزيونيل ديال 6 اني. فوالا بهذه الطريقه هذه. دونك كما قلت لكم بان يعني غادي نقولوا اوكي دونك هذا المستقيم هذا راه غادي يبقى غادي والشيفر دافير ديال 6 اني غادي يكون كيلكو باغ هنا.
وطبعا غادي نحاولوا ملي كنقولوا مستقيم فاحنا كنعرفوا يعني في الرياضيات قرينا هذه المساله هذه ديال ليكواسيون دو لا دروات. دونك ليكواسيون دو لا دروات اللي كنعبروا عليها ب y كتساوي ax زائد b. دونك حنا بالنسبه لنا في الجيستيون بودجيتير y شنو هي الشيفر دافير و x هما لي زاني a كيتسمى الكوفيسيون ديريكتور يعني هو الموجه اللي كيوجه هذا المستقيم و b سي اون كونستانت. D'accord, donc هذا coefficient directeur و b c'est une constante يعني اللي دائما كتبقى وكنتبازاو عليها باش نلقاو لو شيفر دافير بريفيزيونيل ديال سيزيام اني. فوالا كنحاولوا نجاوبوا على هاد لا ليكواسيون. دونك حنا في هاد لاجوستمون لينيير نورمالمون في البروغرام عندكم غير لا ميثود دي موندر كاري. Mais je préfère pour bien comprendre la méthode des moindres carrés, أننا ندوزو ونشوفو جميع la méthode des points extrêmes, la méthode de Mayer و finalement نشوفو la méthode des moindres carrés باش نفهمو كيفاش يمكننا يعني نستخدمو هاد ليكواسيون دو لا دروات باش نجاوبو على السؤال لو شيفر دافير بريفيزيونيل ديال n بلس جو سي با كوا. دونك وهنا الترتيب ديالهم راه الترتيب من اسهل ميثود من اصعب ميثود. دونك جو بيرسونيلمون جو كونسيدير بان لا ميثود دي بوين اكستريم هي سهله، لا ميثود ماير هي موين. داكور، واذا فهمنا هاد لي دو ميثود فلا ميثود دي موندر كاري يعني غادي نحتاجو نفهمو غير نرجعوا شويه للستاتيستيك ونفهموا العلاقه بين نفهموا شنو هي لا فاريونس وشنو هي لا كوفاريونس. اون فوا نفهموا العلاقه بيناتهم بجوج ولا شنو هاد لي دو نوسيون ديال يعني اللي ديجا قريتوهم في الستاتيستيك، ففينالمون لا ميثود دي موندر كاري كترجع واحد لا ميثود اللي هي سهله واللي كنعتبرها انايا في لاجوستمون لينيير هي لا ميثود اللي هي شويه صعيبه وكتحتاج شويه الكالكول باش اننا نجاوبوها. مي فينالمون في لي 3 ميثود كيس كون شيرش اون شيرش ا ريبوندر يعني اون شيرش ا تروفي يعني هاد ليكواسيون اللي هي a x زائد b. دونك حنا قلنا بان y هو شيفر دافير، x سي لاني يعني فرضا بان حنا كانوا عندنا 5 ans بحال اللي شفنا في ليكزامبل، بحال اللي شفنا في هذا ليكزامبل هذا عندنا 5 ans فاحنا y هي لا فاريابل اللي كنبحثوا عليها واللي هي شيفر دافير بريفيزيونيل ديال سيزيام اني. دونك x شنو غادي تكون 6 سيزيام اني. دونك شنو بقى لنا ا و بي. دونك حنا الفكره شنو هو اننا خصنا نلقاو تو دابور لا فالور يعني اون فونكسيون ديال هاد لي دوني اللي عندنا هنايا خصنا نلقاو ا نحدوها وخصنا نحدو بي باش من بعد يعني كندخلوا في هاد ليكواسيون 6 اللي هي سيزيام اني اللي كنبحثوا كنبحثوا على لو شيفر دافير بريفيزيونيل. دونك يعني كما قلت لكم حنا في لي ميثود لي 3 ميثود كيعتمدوا على لي ميم يعني تكنيك دو كالكول. مي غير هنايا الفكره حنا غادي نشوفوا ليفولوسيون يعني هنا غادي نمشيو بخطوه باش نفهموا هاد لا ميثود ديال لاجوستمون هاد لي 3 ميثود ديال لاجوستمون لي لينيير. وغادي نبداو لا ميثود السهله. لا ميثود السهله فرضا حنايا كان عندنا غير يعني كانوا عندنا الشركه اللي خدامين فيها وكنديروا لها البريفيزيون ديال التروازيام اني خدمت غير 2 زون. يعني شنو المعلومات اللي عندنا العام الاولاني دارت ان شيفر دافير ديال 100 والعام الثاني دارت ان شيفر دافير ديال 120. دونك حنا غير من هنايا من هذا الجراف كيبان لنا بان لو شيفر دافير ديال التروازيام اني غادي يكون هنا. صافي شحال غادي يكون 140. مي خصنا نديمونطريو خصنا نبرهنوا على هذه المساله هذه. كيفاش غنبرهنوا على هذه المساله؟ دونك اول حاجه غادي ننزلوا 2 ايكواسيون. غادي ننزلوا ليكواسيون ديال الدوزيام اني ديال 2 دونك اللي قلنا x كتساوي 2. دونك حنا خصنا نبحثوا على القيمه ديال b وعندنا هنايا a يعني عندنا 2 a وشحال لو شيفر دافير في 2 عندنا 120. فوالا دونك هنا غادي ندير 2 هنا غادي ندير 2 هنايا. عندنا دوزيام ايكواسيون غادي نديرو 100. شنو كتساوي 100؟ كتساوي a في 1 يعني 1 a دونك هي a زائد b. دونك غادي نديرو لا ديفيرونس بيناتهم باش نلقاو القيمه ديال الفاريابل a. دونك b ناقص b سي 0 جوج a ناقص a هي a وهنايا 20 120 ناقص 100 كتعطينا 20. دونك a هنا طبعا ما ننساوش زائد. دونك a شحال كتساوي 20.
دونك طبعا ملي لقينا ا سهل اننا نلقاو بي، ممكن ندخلو 20 في هاد ليكواسيون. دونك غادي تعطينا 100 كتساوي 20 زائد بي. دونك بي شحال كتساوي 20 ملي نجيبو هنا كتساوي بي كتساوي 80. وبهاد الطريقه هاديه بان كنلقاو بان بي كتساوي 80 يمكننا ننزلو ليكواسيون د لا دغوات ديالنا اللي هي y. شنو كتساوي y؟ كتساوي 20 اكس زائد 80. دونك اذا بغينا نجاوبوا على السؤال شحال لو شيفر دافير بريفيزيونيل ديال 3 اني، غندخلوا اكس غنعوضوها ب3. دونك هي 20 في 3 60 زائد 80، دونك هي 140. وبهذه الطريقه كما كتشوفوا معايا بان حنا برهنا يعني حسابيا على هذه المساله هذه بان فوالا واخا كتبان في الجراف ولكن يعني اون لا ديمونطري. وطبعا فوالا هادشي اللي كيبان لنا، يعني هادشي اللي كيبان لنا هنايا في ليفولوسيون شيفر دافير. يعني هنا خدينا دو بوين. لا ميثود دي بوين اكستريم ليدي ديالها دو باز شنو هي؟ لي ميم تكنيك دو كالكول اللي شفناهم دابا جمع. يعني غادي ناخذوا لو شيفر دافير شنو هما لي دو بوين اكستريم ولا لي بوين اكستريم اللي عندنا البروميير بوين اكستريم الشيفر دافير ديال البروميير اني اللي كيساوي 23000، وعندنا الدوزيام بوين اكستريم اللي يعني الشيفر دافير ديال السانكيام اني اللي كيساوي 40000. دونك غادي نديرو لي ميم يعني كالكول اللي شفناهم. دونك غادي نديرو 40000 باردون. دونك on va faire voilà donc 40000. شنو كتساوي 40000؟ كتساوي 5a زائد b. وغادي نديرو 23000 كتساوي a زائد b. دونك هادي راها b، نديرو الفرق بيناتهم b ناقص b 0. 5a ناقص a هي 4a، و 40000 ناقص 23000 كتساوي 17000. دونك a غتخرج لنا هي 4250. دونك ملي اذا خرج لنا a 4250 ف b شحال غتساوي؟ غندخلوا 4250 هنا. دونك 23000 ناقص 4250 عطينا هي 18750. وبهذه الطريقه هذه احنا لقينا يعني القيمه ديال a والقيمه ديال b. دونك شنو بقى لنا؟ بقى لنا اننا نعوضوا فوالا غنديروا y كتساوي 4250 x زائد 18750. x غادي ندخلوا 6 هي 6 اني. دونك y كتساوي 44250 كما كتشوفوا معايا في هذا الجراف هذا. دونك هذه لا بروميير ميثود اللي كتسمى لا ميثود دي بوين اكستريم. لا ميثود دو ماير مي لي ان تو بتي بو ديفيرونت بارابور لا ميثود دي بوين اكستريم. الفكره اذا رجعتوا معايا لهاد لا ميثود دي بوين اكستريم، هنا كاينه اون سيغتان توندونس كما كتشوفوا معايا. يعني تقريبا لي بوين كاملين قرابين من المستقيم اللي كيمر بين هاد لي دو اللي كيمر على هاد لي دو بوين. مي فرضا اذا كان عندنا واحد لو كا ان الشيفر دافير هنا 23، دوزيام اني كان عندنا الشيفر دافير هنايا، تروازيام اني الشيفر دافير تاعها هنايا، كاتريام اني هنايا، و سانكيام اني عندنا الشيفر دافير هنايا. دونك باردون هنا، ولكن غادي ناخذ كاتريام اني باغ اكزومبل الشيفر دافير هنا. بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا بان لي دو هاد لا دغوات غادي تدوز على هاد لي دو بوين. مي فينالمون ما كتعبرش على لا رياليتي باسكو ليفولوسيون ديال الشيفر دافير ماشي اون ايفولوسيون اللي هي لي لينيير. باردون. دونك ماير شنو اقترح ان غادي ناخذوا لا موين. يعني غادي نشوفوا لا بروميير اني و الدوزيام اني ونديروا لا موين ديالهم، ونشوفوا باغ اكزومبل اذا كانوا عندنا غير 4 ديال لي شيفر دافير ناخذوا تروازيام اني و الكاتريام اني. بالحق في لو كا ديالنا عندنا 5 ديال لي شيفر دافير ولا 5 دونك غادي ناخذوا الشيفر دافير ديال الكاتريام اني والشيفر دافير ديال السانكيام اني ونديروا لا موين ديالو. دونك بهذه الطريقه غادي نلقاو القيمه ديال A والقيمه ديال B. دونك يعني سور لو بلان براتيك كيفاش غننزلوا لي دو زيكواسيون ديالنا باش نديروا الفرق بيناتهم ونلقاو القيمه ديال A تو دابور ومن بعد القيمه ديال B. دونك غادي نديروا 37000 زائد 40000 نقسموا على جوج. شنو كتساوي 4 زائد 5 على جوج A زائد B. وليكواسيون الثانيه غتكون عندنا هي 23000 زائد
28,000 قسموهم على جوج، شنو كيساوي؟ كيساوي 1 زائد جوج على جوج أ زائد ب. طبعا غنديرو الطرح، دابا راكم عارفين هاد المسألة هادي، يعني ممكن تجربوها سور بلاس، تاخدو ورقة وستيلو وتطبقوا هاد لا ميثود هادي. دونك ملي غنديرو الطرح بيناتهم، أ غتخرج لنا كتساوي 4333.33 و ب غادي تخرج لنا كتساوي 19000. طبعا هنا راه خرجتكم بالفاصله، فاصله 99 كالك، دونك انا جي كيسكو جي في جي اغوندي. دونك بهذه الطريقه هذه غادي نوصلوا ليكواسيون ديالنا y كتساوي 4333.33 اكس زائد 19000. دونك اكس غادي نعوضوها ب6 لان اون شيرش كوا، اون شيرش يعني لو شيفر دافير بريفيزيونيل ديال سيزيام اني. فينالمون y غتعطينا 45000 كما كتشوفوا معايا في هذا الجراف. دونك هذا يعني هذه الفكره ديال لا ميثود ماير. وهذا فيما يخص يعني الفيديو الاول اللي طرحناه واللي غادي نشوفوا فيه، يعني اللي شفنا فيه هاد لي دو ميثود. غتبقى لنا اون ترويزيام ميثود اللي هي لا ميثود دي موندر كاري، غادي نحاولوا نشوفوها في فيديو واحد اخر ثاني. دونك كما شفتوا معايا، دونك حاولنا اننا نجاوبوا على هاد الاسئله باش ما يكونش الفيديو طويل. دونك pourquoi on commence toujours par le budget des ventes. من موراها quelles sont les techniques à utiliser pour prévoir les ventes, qu'est-ce qu'on veut dire par l'ajustement linéaire, ou finalement quelles sont les méthodes de l'ajustement linéaire. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال يعني ديال اليوم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف. اذا كان عندكم شي سؤال شي حاجه ما واضحاش، نتمنىكم انكم تخليوها لي في لي كومونتير. دونك ونتمنى نلقاكم بالف الف خير من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله.